أملاح بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا بدبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات كنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبم نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت هزقيل معراف 4 كفقدي حدك ساعة فقدي تشعتي فقدي عسرتو كلتي اتساباي دما نمتو تابيت مقدس مريحو وسدني نوخا ماي كاب تحت مدرخ تابيت مقدس نابتي نسات متو نمبراق أبيلي وحز نبري اتمايكا كاب تحتي كاب دوبو وغن تابيت مقدس نتمسوي بدوبوب يورد نبري دحرزي اتساباي بسيمناوي أفدق غيرو نابتا بيت مقدس أوصاني أزير دما ناب مبراق أبلا تتمت أفدق مريحو وسدني نوها قرب ماي كساب كابت الدوا وغنز فلفل نبري بتحيز وز نبري معك أني زنغخا ناب مبراق أبلو نتوحي زن تحت قصو 500 متر عقني نتوحي تساقرو بلني اتمايكا كساع كرخور اقري بسحي كم بحدشكا 500 متر لكعي نتربا تساقرو دما بلني اتمايكا كساع عبراخي بسحي كم بحدش 500 متر لكعي نتماي دما تساقرو بلني اتمايكا كساع معطقوي بسحي دحرزي 500 متر لكعي اتمايات زي سجر عمي وحز كوني وويب محمباس انت زي كوينو زي سجر عمي وحز كوني اتسابايكا انتا ود سب نزي اصبيكا اسوعلو بلني شعو تساباي نابتي وسن ربا ملسني ابو مسبصحكو نو وسن اتي وحزي بزح وام نبري اتسابايكا زميات زي بتا مدري نا مبراق ابيلو كسابله سيوردانوس كورد ناموت بحر دما كفسسيو ناموت بحري مسفسسخا اتماي او بحري نابطعم ماي كلوطيو ازو حززي زبصحو زبله كله عينت انسسان عسان كله يوم ازو حز مايكا نتي ماي او بحري طعم كغبرويو اتو حزات وزبله دما كله بهيوت كنبريو وسن زي ربا بزنبتن كل عينت فراي اوام كبقليو عطلتو ايكو صملون كاب مفرايون ايكو قوارصنيو كابت مقدس زفلفل ماي سلازستيو اب وورحي حدش فرك فريو فرتاتو نمغبي عطلتو دما نمدهانيت كخون يبلني كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 46 كاب فقدي حدك سع فقدي عسرتو حدي أملاخنا عنا معقبينان حيلنان بسببا فتون رديئتنيو سلازي مدري انت تقلبتت مباتاتون أما عمق بحري انت تحالو ميات انت هممن انت عفرن أخران بندروم انت أنقطقطو نحناس أين فرهنينا وحايزو نختما أملاخ نتا قدس بوتا محدرة العل زحقوس ربالو أملاخا ما كلتا ختما سلازولو أي كتفرسنيا وقح كله أملاك كردايو أحزاب تشبرو منقستات تنوصو أقزابي دمسو أسمعي مدري مخخت ويتا سراويت مسانايو أملاك ياقوب انبانايو نعونتي أقزابي زقبرو قبرتات رأيو نتا مدري زقبرو زدن نقرات أمتو نوقع كلا مدري مودات أي قبرولو نقسي صبرو نخوينات يغراسمو نوالاتو بحاوي ينددو وقع دوابلو هدئ كأبلو أنا أما كالهزاب لعل زبالكو أم مدرخا لعل زبالكو أملاخ مخاني فلوطو يبل إكزابي هير ويتا سراويت مسانا أيو أملاخ ياقوب انبانا أيو سالساي نباب كوانجيل يوحنس معراف 5 كفقدي حدك سع فقدي 16 دحرز دما بعالا يهود كوني يسوس ناب يروساليم ديبه أب يروساليم أب تقادق أباقيعكا
ብዕብራይስቲ ቤትሳይዳ ዝበሃል 5 ገበላ ዘለዎ ቀላይ ነበረ አቡ ናይቲ ማይ ምንዋጽ ጽበዩ ብዙሓት ሕሙማትን ዕውራትን ሓንካሳትን ልሙሳትን ይድቅሱ ነበሩ እናሓንሳን መልአክ እግዚአብሔር ናብቲ ቀላይ ወሪዱ ነቲ ማይ የናውጾ ነበረ እትቀድም ወሪዱ ኣብቲ ዝተናወፀ ማይ ዝኣተወ ከዓ ካብ ዘለዎ ኩሉ ሕማም ይሓው ነበረ 38 ዓመት ዝሓመመ ሓደ ሰብኣይ ከዓ ኣብኡ ነበረ ኢየሱስ ድማ ንኡ ደቂሱ ምስ ረኣዮ ነዊሕ እዋን ምሕማሙ ፈሊጡ ክትሓውዶ ትደሊ ይኻበሎ እቲ ሕሙም ከዓ ጎይታይ እቲ ማይ ምስ ተናወፀ ናብቲ ቀላይ ዘውርደኒ ሰብ የብለይን ኣነ ክሳዕ ዝወፅእ ድማ ካልእ ይቅድሙኒ እሞ ይወርዱ ኢሉ መለሰሉ ኢየሱስ ከዓ ተንሱ እሞ ዓራትካ ኣልዒልካ ኪድ በሎ እቲ ሰብኣይ ብእቡ ሓዌ ዓራቱ ኣልዒሉ እውን ከደ እታ መዓልቲ እቲኣ ሰንበት ነበረት ስለዚ እውን ኣይሁድ ነቲ ዘሕወዮ ሰብኣይ ሎሚ ሰንበት ስለ ዝኾነ ዓራትካ ክፀውር ኣይግባእካን ይበልዎ ንሱ ግና እቲ ዘሕወየኒ እዩ ዓራትካ ኣልዒልካ ኪድ ዝበለኒ ኢሉ መለሰሎም ንሳቶም ከዓ እቲ ዓራትካ ኣልዒልካ ኪድ ዝብለካ ሰብኣይ መን ኢሎም ሓተትዎ ኣብቲ ቦታ ብዙሕ ህዝቢ ነበረ ኢየሱስ ከዓ ድሕሪ ኢሉ ስለ ዝነበረ እቲ ዘሓወየ ሰብኣይ መን ምዃኑ ኣይፈለጠን ብድሕሪዚ ኢየሱስ ኣብ ቤት መቕደስ ረኸቦ እሞ ኖ ሓዊኻ ኣለኻ ካብዚ ዝገድድ ከይረኽበካ መሊስካ ሓጢኣት ኣይትግበር በሎ እቲ ሰብኣይ ከዓ ከይዱ እቲ ዘሕወዮ ኢየሱስ ከም ዝኾነ ንኣይሁድ እነገሮም ስለዚ ብሰንበት ነዚ ነገራት ስለ ዝገበረ ኣይሁድ ንኢየሱስ ኣሳደድዎ ክቐትልዎ ድማ ይደልዩ ነበሩ እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን